واحد السلام عليكم العشران، رجعنا لكم فيديو جديد. الحلقة ديال اليوم فيديوهات الموت ديال الضحك. قبل ما نبداو هذا الفيديو خلي معك واحد like، ولا كنتي باقي جديد هبط دابا t'abonner باش يوصلك اي جديد غيتحط يوصلك انت الاول. نبداو ال réaction ديالنا. واحد النهار جا عندي مريض عنده مشكل في المخرج. ملي جيت كنقلبو، حنايا في المراحل ديال التقلاب عندنا واحد petit appareil تنديرو باش نشوفو الداخل ديال المخرج. كنلقى بزاف ديال القيح، كنلقى القيح تيبان واحد الماء صفر. ما فهمتش المشكل لان الاعراض ديالو ما كانوش غاديين مع داكشي اللي شفت، حتى جات من بعد بنتو عاد قالت لي لا، راه درنا له السمن الداخل. والله تعالى ماشي حشومه تسمنوا هاد السيد، ماشي حشومه. كون زاد غير شوية لقدام كتلقى شي شهادة ديال نحل تما. شوف لا مرضتي سير للسبيطار، سير للسبيطار، ماشي اللي جاش. الفلوس الخناشي ولا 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 تشوف لي الفلوس فين كاينه، شوف لي الفلوس في المليوحه. واش هذيك الخنشه الزرقاء كاملة عامرة فلوس؟ خايف من الضرائب تمشي. والناس خايفة من العين، خايفة من الضرائب، تخبو ما باغيش تبين الفلوس. ولا داير فيديو كيصور لينا الفلوس الجامع اللي عنده. واخويا تا هاد الفلوس هادو وسير تمتع بهم انت الاول بعدا. شوف هذيك الصنداله كي دايرة، الصنداله اللي حاط تما موديل 2003 2004. شوف هي الحرفية اش دايرة تما، وشوف السرقة اش دايرة. تهلا في راسك اخويا بديك الفلوس، تهلا في راسك اصاحبي. شو شحال ديال الفلوس، راه ما يمكنش اصاحبي، راه بزاف اصاحبي. اشوف والله اخو ما فهمتش هاد، فهمتش انا هاد النوع ديال بنادم، هاد الفلوس هادي اللي كيربي عليها، كيديرها هنا، كيديرها في قلبه. واش غيديها معاه، واش غيدفنوها معاه؟ سير اخويا تهلا في راسك. هاد الفلوس هادي كاملة كتوري فينا انت. الدري ضارب حتى ناضي. شوف ليا البسطام. شوف الدري ما جاش ودار هاد اللقطة بحال ما هكاك. الدري مستافد منين؟ من الاسطورة ديال الاب ديالو. هذا الدري طالع ناضي بالرجوله، طالع ناضي، طلع زهوان. 2025 سنة يا ربي تدخل لينا 2025 شي سنة نسينا في 4 سنين ولا 5 اللي دازت من كورونا. ما بعد كورونا بنادم ما بقى فاهم والو. نتمنى 2025 تدخل زوينة ونسي بنادم في السنين اللي دازت ديال الكوارث الطبيعية. انا ما كذبش عليك، انا كنت صاحبة الفيديو تاع السنة ديال طلعني هي بري البوليس مدخلين الدريات والدراري، قلت لهم انا باغا نطلع. من دخلت لتما ما بغاوش يدخلوني، ما بغاوش يقبلوني. نقصت ال commissaire الاخر قال لي خرجي في حالاتك، يمكنش انا ندخلوك ما دايرة حتى شي حاجة. لا الفيديو دابا ما كاينش معاك شي ضربت الكاميرا ديال الصحافة باش زعما نطلع صحة باش ما يصورونيش. هي من دفعت البوليسي ولا نطلع ونقول لهم طلعوني، وصلت جيت واحد الشارع وما يحطوني تما ويقول لي هبطي بحالاتك. هذه هند ديال اليوم تبدلات بزاف، ولات عندي 3 الوليدات تبارك الله. سبحان مبدل الحياة ديالي والعقل تا هو تبدل. الزوج ديالك تعرفتي عليه من ورا la vidéo ديال من ورا هذاك الفيديو مده عامين. وكيفاش تعرفتي عليه وعرفك باللي انت هي مولات هذيك la vidéo؟ 90% ديال الدراري ما عارفينش بلي حنا البنات كنبدلوا الجلدة ديال وجهنا 2 مرات في الشهر بحال هكا. نتوما راه كتبدلوا ديما، ماشي كل شهر، ديما كتبدلوا. شوفوا هذه راه كاملة الجلدة ديالي رقيقه، والاغلبيه ديال البنات كيبدلوها نهار الجمعة، ولا راه ما كنتقصحوش. داكشي علاش وجهنا ديما كيبان. ولا ما كاينش كتبدلوا الجلدة نهار الجمعة كتبدلوها الدراري بلا ما تنمروا علينا. الله فير حبيبي، فيستا imperméable وما تعقبش الوسخ. هاي ليك حبيبي. وهذا راه ما خلنا ما شنو دار على الجاكيطات اللي كيبيع. ما تعقبش الوسخ. هاي ليك دار اوني، دير تشيت، دير موناد الفايد، ما خلى ما دار. خويا الجاكيط راه غنلبسوها على الباب، ما غنمشيوش نعومو بها. imperméable وما تعقبش الوسخ حبيبي، toujours دادي و l'affaire. فيستا imperméable. صافي ناضي والله حتى غنجيو نشريو من عندك. احبس ما تبقاش دير شي حاجة، كتوصل شي حاجة حتى مقوده. عضلات فيما يرضي الله. الله يهديكم الدريات، واش باغي تزاحموا الدراري في اي حاجة؟ واش فين ما درنا نلقاوكم؟ وسيري هزي البوطه طلعي الكوزينة، سيري هزي شي حلي شي كوكوط، هزي السدادر، تريني في الدار ديالك، سيري تريني في الدار ديالك، نفضي الدار ودخل الكوزينة. الى 20 مليون، 20 مليون راه بامبي جا الريال وما جا 0 درهم. جي مرة نعطي 20 مليون، انشيلوتي وما دايرهاش. واش تقدر تعطي 20 مليون لمرتك في الصداق؟ جاوبني انت، تقدر تعطي 20 مليون؟ كشوفها دابا المدونة. مدونة. شوف مول الايركات، الكيش اللي ساق عليه المدونة قد هاد مول الايركات. هاد المدونة كي راه بدل الايركات، راه ولا راكب على الحديد جديد الاوتوماتيك الاخر، بقى الدور تجمع فيها. مول الايركات راه كيدور يتسارع. قول لي عمرك فكرتي تفرض على الزوجة ديالك انها تصرف معك في الدار؟ ايش تصرف معايا في الدار؟ انا مهرس. شي الهضرة كيفاش دايرة ديال الرجال. ما نعرف. لا المراة خاصها الدار، ما خاصهاش تصرف عليا. لا خاصني نخدم. هذا قال لك لا غنخرج انا مع الساعة، هي تبقى شكون بقى ناعس، تبقى ناعس وهي تخرجها وصافي بقى نديرو طابلي. واخا تكون يعني واخا تكون زعما ما عندكش، ما خدامش، ما تخبرش مراتك. كيفاش ما خدامش؟ ما خدامش نطلب ونجيب لها هي الدار، في الدار هي خاصة بالدار، خاصة الدار. شي الهضرة ديال الرجال كيفاش دايرة ولا لا؟ ما نخرجش. انا اللي خصني نخدم، هي تجلس تقابل لي الدار ديالي. تفرض عليها تصرف معاك في الدار. علاش تصرف معايا؟ لا تقابل الدراري، انا بغيت تقابل الدراري وتقابل بيتها صافي. نهضر لكم على راسي، انا ما نقدرش نخلي المراة ديالي تمشي تخدم ولا خرجي تخدمي، انا ما نقدرش نخليها. انا اللي غادي نوفر لها الحاجيات ديالها كاملين، انا اللي غنخدم، انا هو الراجل ديال الدار. كاين اللي هو كيقول لمرتو نوضي خدمي عاونيني على المصروف ديال الدار، سيري خدمي قلبي على راسك عاونيني. كتبوا لينا الراي ديالكم على هذا الفيديو هذا، كل واحد يكتب لينا الراي ديالو شنو بان ليه، وانت واش تقدر تخلي مرتك تخرج تخدم ولا لا. الدخلات اللي موجد في 2025 الدراري، عطيوني ودنكم وتصنتوا للدخلات الاخر 2025. بغيت شي دخلات جداد باش تنده على الدريه، ننده الدريات بالدخلات جداد. قول لي رويني شوية، هذه شوية، زيد هذه زوينة. كلمات تلفت الخطوات. الله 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 الله، حق قلبي كبده محنا خويا قلبي. لا ما تخمي عدو سميتها. صح. الله الله الله، زيد زيد زيد. اقولوا لديك الخشبة. لا هذه بدل، هذه قاصحة على الدريات شوية. ايوا اولي لا خصها الهضرة. لا صافي. موجود الصداق والدموع والهديه ناقصه غنتي. السيد نزار قباني في الدخلات ديال الدريات، هذا واعر، هذا تجلس معاه تستافد منه. هذا نويطات، الا عندك شي نويطه واعر من هذيك كتبها لنا دابا في كومونتيرات. حتى الشوكولاط راه فيه وراه فيه الخبر في راسك. شنو فيه الشوكولاط؟ غيتردي البال، ماشي الشوكولاط. بغينا الشوكولاط تشوفوه. باش تربح كتقلبي اختي على السقلي والمدني وتبقاي كتسرطي وما كتقراي ما جايبه الدنيا خبار. هذا اللي غادي ينقلب لك راه وسطو كترفعي في 7 سماوات اختي. ما خصكش تدوري به. انا غنوريك الكرتونه وغنوريك les étapes و les étapes باش ما تلفي ما داشي. انا معاك راه كنفيقك اختي، كنقول لك اللي كاينه. عاد تبتي حرحري معاك هذاك ال exploit، الله يسهل عليك. يلا زيدي نقلب الكاميرا. ها هو الصحيبه شي هذا. الناس اللي عارفين هاد الشوكولاط كتبوا لنا في الكومونتيرات شنو هو وشنو كيدير وشنو هما الاعراض ديالو. غالبا هاد الشوكولاط ما كاينش هنا في المغرب، هادشي كاين على برا ما كاينش هنا. ما والو تيكوليا من هذا. You are watching a master at work. عندها خبره ديال السنين باش دارت هاد الحركة هادي. ما جاتش هاد الحركة عن فراغ. لا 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 لا، وصلنا واقيلا للتخت ديال الانستغرام في الفيديوهات. دراري وزيروا معنا شوية، راه حنا لاعبين ناقصين اصاحبي. قلت لي السلام عليك، داك العشرة اللي حداه طايرين بيكي ناضي كيبيعوا فيك العشرة مسخوط. سي تريح، سي تريح وبعد من داكشي. هاد العشبه راه مقوده شوية، عالج راسك، ما حد باقي الوقت شوية، عالج راسك، ماشي ديالك هادي يا صاحبي. شفناك راجل، بنتي راجل وخدام وقدرناك شوية، بديتي ما يمكنش. 40 عام انت مهمة تبارك الله، يعني انت لا الفقيه ما تقولش المراة مهمة. لا قلت لك زعما انت السيدة يلاه عندها 26 25 تتقول لها مهمة، ما يمكنش. انت بديعه. شي المراة واخا توصل ل 50 عام، خصوصا اللي كانت مهليه في راسها مزيان وديما محلقة الاله والانتكه والبنتكه، كتبقى تبقى ديما تبان زوينة، تبقى تبان صغيرة. واش عندها 50 قول لها الشابة ورده، قول لها الشابة ورده، ديك الساعة غتفرح لك زوينة. الخوت نكونوا سالينا هذا الفيديو هذا. وصلتي شي دقيقة خلي معاك شي like وكتب لي شي commentaire الفيديو اللي عجبك. كان معكم محسن، نتلاقاو في شي حلقة جديدة ان شاء الله. السلام عليكم.